كابتن ياسين الاول مجلس الاداره اجتمع وقرر ابقاء كابتن ياسين نظرا لجهوده العاليه، وفعلا ياسين من الناس اللي كانت تبذل اقصى جهد لرفع شأن المريخ. فاحنا قررنا ان هو يكون متواجد للسنه الثالثه على التوالي، وفي نفس الوقت بنشكره على جهوده في الثلاث سنين اللي فاتوا، وقلنا له شكل جهازك. فعلا كل الجهاز بيتشكل بنسبه 99% هو كل اللي حط هو حته ان المدير الاداري قدم استقالته، وجبنا مدير اداري كفء مثل الراجل اللي كان موجود برضه كان كفاءه، واستخدمنا كابتن ياسين عمل حاجه جميله قوي السنه دي. استخدم 6 لاعبين فقط وصعد 4 ناشئين. وعلى فكره بقالنا 4 سنين ما عملناش هذا الموضوع، يتم تصعيد قطاع الناشئين. كابتن ياسين صعد 4 لاعبين ناشئين اكفاء وضم 6 لاعبين فقط، ما رضاش يضم عدد من اللعيبه كتير عشان يكمل مسيره نادي المريخ. اصل نادي المريخ النهارده النادي غير ان هو رياضي، وغير ان هو نادي بينافس على القمه، فنادي استثماري، نادي يحب ان هو يستثمر ناشئينه. كان المريخ بيطلع كل سنه 5 6 ناشئين، 4 للفريق الاول و2 للبيع عشان نتيح عمليه الصرف. فياسين النهارده حط الموضوع ده في اعتباره، من هنا صعد 4 ناشئين معاه، ودي كميه حلوه، و4 على كفاءه عاليه، وفي نفس الوقت قدر ان هو ما يجيبش لعيبه كتيره عشان ما يضيعش الفرصه على الناشئين ويدي اتاحه فرصه. وانا شايف ان العمل مع ياسين واقف على قدم وساق، وشايف ان السنه دي هتكون من اهم السنوات الجميله اللي يقدر ياسين يصعد فيها ان شاء الله للممتاز، وخصوصا ان الموقف مجلس الاداره بالتعاون مع ياسين متكامل بنسبه 100%. وكمان خصصنا رئيس النادي واحمد الشامي ومحمود الملاح للاتفاق واللجنه، لا تدخل في شؤون حد، كل واحد ماسك شيء اتقنه واتقن عمله ماشي فيه بخطى ثابته. فالناس بصراحه قايمين بواجبهم كامل، ومجلس الاداره قايم بواجبه كامل مع الجهاز الفني والاداري. واللاعب النهارده كفايه انها مرتاحه وحاسه بالامان في نادي المريخ. كل لاعب النهارده بنيجي نمضيه يقول لك انا جاي المريخ عشان حاجه واحده بس، النهارده مصداقيه الكلمه والامان. احنا نادي المريخ على الرغم ان احنا بنعاني من الحته الماليه او الشيء المالي فعلا في انحدار جامد، لكن احنا سمعتنا وكلمتنا سابقه هذا الموضوع، وبنقدر نقول ان مفيش حد بيقدر يضيع له تعريفه في نادي المريخ. محدش بيقدر يقول لك انا ماشي في نادي المريخ وليا فلوس. كل نادي المريخ بيدي كل لاعب حقوقه، وبيسعى جاهدا ان هو يكون عامل حساباته وحاجته في خدمه اللاعبين والاجهزه الفنيه والاداريه والطبيه. انا قبل اخر حاجه بقى بهدي الشكر للمجلس الموجود وبقياده احمد جوهر، وبقول النهارده اذا كان المجلس نجح في حاجات كتير فنجح في حاجه كمان جميله جدا، ان النهارده 4 سنوات مجلس اداره ما اختلفش ولا اخذ قرار تصويت. فعشان تقول النهارده ان في مجلس اخذ قرار في حياته، اي مجلس في الدنيا لازم يكون خد قرار بالتصويت. نادي المريخ مجلس ما خدش قرار بالتصويت، ما حصلش اي مشكله. النهارده جميعهم فرد واحد. صحيح ان اللي بيتكلم باسمنا الكابتن احمد جوهر راجل من فعلا حكيم في قراراته والقادر على ان هو ينقل المريخ نقله كبيره قوي، احنا مدينه هذا، لكن كلنا واقفين في ظهره، وان شاء الله التولي حتى النجاح.